السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة فاطمة عكروش. كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اليوم غادي نحضروا واحد الطلبية، نحضروها ان شاء الله مجموعين. من بين الطلبيات ديال العرس غادي نحضروا هذا الشكل هذا، كيجي راقي وزوين وبنين. جربوه ان شاء الله غادي يعجبكم بحول الله. اليوم غادي نحضروا الشوكولاته، غادي ندوبوا الشوكولاته. تقريبا هنايا عندنا 8 د القطع. انا بديت الخدمة وبغيت نصور معاكم هذا الشكل هذا. 8 د القطع ديال الشوكولاط كنديروا فيها واحد المعلقة ديال المايزينا. علاش مايزينا؟ باش ما تجيناش الشوكولاط يابس، باش ما يجيناش عفوا الشوكولاط سخون الحال ويذوب لنا في يدينا وما يجي فين يوصل، يعني ال client تيوصل كيتخلط وكيبقاش داك كيبقاش ديك اللمعة اللي فيه والمنظر ديالو شوية ما كيبقاش زوين. من الاحسن كنزيدوا له واحد المعلقة د مايزينا. هو كيعذبنا في الخدمة شوية، ولكن معليش باش يوصل الكاطو هو هذاك زوين وما يحشمكش مع ال client ديالك. غادي نمشيو على هذا الشكل هذا حتى غادي نكملوا هاد الشوكولاط في les moules. كنديروا تقريبا نص معلقه صغيرة ديال الشوكولاط، لان مازال غادي نضيفوا من الفوق الكاوكاو محمر ومخلط مع العسل. هنا خلطته مع العسل، ممكن تخلطوه مع ال nappage والجليكوز. غادي نضيفوا له كما قلنا كاوكاو، غادي نغطيوه من الفوق بالشوكولاط. غادي نكملوه على هذا الشكل هذا، وغادي نبقاو يعني كنلصقوا ديك ال moule السيليكون مع الارض باش فوق potager باش يشد الشوكولاط الفورمة ديالو ويجينا شكيل زويون وشاد بليصتو كاملة. في حاله لا بانت لنا شي قنيه ما وصلهاش الشوكولاط، كنهزو ال cure-dent كنوصلوا له ديك الشوكولاط القناة بحال هكذا، وما كيبقاش الفراغات. هاد فاش كنبقاو نلتخو داك ال moule ما كيخليش الفراغات في الشوكولاط، وكيجينا الشوكولاط الشكيل ديالو راقي وزويون. غادي نكملوا على هاد الشكل هذا وندوزو نحضروا الكاوكاو اللي قلنا. بالنسبة اللي كيشوف هاد الفيديو مازال ما اشتركش معنا، اشتركوا معنا، ضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد، وما فيها باس. ضغطوا على ال like وشي تعليق زوين. بالنسبة للناس اللي مشتركين معنا، مرحبا بالجميع والف مرحبا. ما تنساوناش من les likes والتعاليق ديالكم الزوينة، ومرحبا والف مرحبا. هو هذا الكاوكاو اللي خلطناه مع العسل كنخليوه القوام ديالو على هذا الشكل هذا. كيجي معلك بنين، كيجي هذا الشكل هذا كيجي بنين. كنتمنى تجربوه وما تنساوناش من التعاليق ديالكم الا جربتوه وجاكم زوين. غادي يجيكم زوين اكيد، ماشي ويجيكم زوين. غادي نكملوا على هذا الشكل هذا. وطبعا هنايا انا بديت في الليل هذا الشوكولاط والعدد شوية كتير، ما غاديش نقدر نكملوا هاد الليلة، وغادي نكملوا ان شاء الله حتى الصباح. غادي نبدالو ال finition ونكملها في الصباح ان شاء الله بحول الله. بقاو معنا، غادي نكملوا هذا الفيديو حتى ان شاء الله نحيدوا هذا الشكل هذا بحول الله. غادي نمشي على هذا الشكل هذا، كنحاولوا نقادوا داك الكاوكاو على شكل مربع على شكل هذا ال moule هذا ديال السيليكون، وكنضغطوا مزيان مزيان باش كيتلبس فوق الشوكولاط وما يخليناش الفراغات ما بين الشوكولاط وبين الكاوكاو. وايضا كنضغطوا باش كتبقى السطح ديالو مسطح، باش منين نديروا الشوكولاط ان شاء الله بحول الله غادي يبقى لنا يعني يجينا مزيان، ما تجيناش جهة طالعه وجهه نازله. كنخليو غير واحد شوية، لان باش الشوكولاط الفوق يجي شوية ما يجيش غليظ بزاف. صافي كنمشيو على هاد الطريقة هذه. طبعا ما كنديرو كاوكاو حتى كندخلوه يجمد الشوكولاط، من بعد غادي نديرو مباشرة الشوكولاط من الفوق. هاد الشوكولاط اللي كنزيدو له مايزينا شوية كيعذب، ولكن كنحاولوا معاه باش ما يحشمناش مع الناس، لان الحرارة دابا ولا ما زدنالوش المايزينا كيدغيا كيذوب، غير تقيسيه بيدك صافي كتضيع الفورمة ديالو. من الاحسن نزيدو له المايزينا ونحاولوا معاه غير بشوية، وكل شيء ان شاء الله كيدوز. كل شيء كيهون في سبيل ال client ديالك باش ما تخسريش ال client ديالك. هذا ما كان، وكنكملوا على هذا الشكل هذا. بالنسبة الا كان الحال بارد راه بلا ما تحتاجوا مايزينا، لان الشوكولاط كيكون دغيا كيجمد وكيساعدكم، كيجي يعني الخدمة الشوكولاط في الحال بارد راه سهلة وممتعة. صافي كنكملوا على هذا الشكل. لا بان شي حاجة شي défaut ولا شي حاجة ماشي هي هذيك كنحاولوا نمسحوها على هذا الشكل هذا. غادي نكملوا وندخلوا عاوتاني للثلاجه يجمد الشوكولاط ديالنا. بعد ما كيجمد كيجي على هذا الشكل هذا، شكيلات الشكل ديال الشوكولاط كيجي على هذا الشكل كامل. دابا غادي ندوزو لل finition. بالنسبة لل finition عندنا la pâte au chocolat اللي سبقت وحضرتها معكم في القناة. غادي نخلي لكم الرابط ديال هاد la pâte au chocolat في اول تعليق او لا في صندوق الوصف. هانتوما كيجي على هاد الشكل هذا، كيبان كاوكاو وكيبان الشوكولاط. هنا غادي نديرو الشوكولاط ديال العجينة الشوكولاط في اللوين خضر باش كيعطينا واحد يعني واحد الشكل زوين زوين بزاف. بالنسبة لل motif غادي نديرو بابيون على هذا الشكل هذا، وغادي كل ما كنديرو هاد البابيو كنوضعوها فوق البلاستيك باش ما تلصقش مع الطاوه، لان فاش كتبرد راه كتلصق وكتعذبنا باش نحيدوها. الا درناها فوق البلاستيك كتسهل علينا المأموريه وكنزولوها بكل سهولة. صافي هكا على هذا الشكل غادي نمشي تنكمل البابيون اللي خاصني وندوز نلصقها في الشوكولاط، في الشوكولاط اللي على شكل مربع. بالنسبة لهاد الحلوة، حلوة ديال العرس، شكل من اشكال ديال العرس. كل مرة ان شاء الله نحط لكم شكيل. كنتمنى لهم ان شاء الله حياة سعيدة وبالرفاء والبنين ان شاء الله بحول الله، وبالسعاده والهنا هي كل شيء. غادي نكمل على هذا الشكل هذا وندوزو ان شاء الله نفينيو الشوكولا ديالنا. بالنسبة لل finition غادي نهز واحد ال cure-dent ونوضعو في الشوكولاط ونديرو على البابيون باش غادي نلصقو على المربعات. كنمشي على هذا الشكل هذا حتى غادي نكمل. صافي وغادي نلصق هانتوما على هذا الشكل هذا الشوكولاط في البابيون، ونلصقو في القنيت على هذا الشكل هذا. هي الصراحة حلوة كتجي زوينة، ولكن الصراحة فيها الخدمة، فيها الخدمة بزاف. وما نقول لكمش على الروينه اللي كتخلي الحلوة في الدار، كتخلي الدار مرونة واخا تعياي ما يعني تخدمي وانت كتجمعي، ولكن والله الحلوة واخا هكا كتخلي الروينه دائما. ملي كتسالي واحد la commande واخا تكوني كديري داكشي يوميا، ضروري التخميله الكبيرة من بعد la commande للدار كاملة. كتحسي بحال الحلوة كاملة دخلت لك للدار كاملة. ال nappage الجليكوز راه ملي كيطيح داك ال nappage زعما اللي ما جربش هاد الاخر ديال الحلوة راه ما غاديش يحس بداك الشيء اللي كيحسوا به الناس اللي كيخدموا الحلوة. ضروري كيطيح ال nappage، يطيح لك الجليكوز، وإلا زطمتي عليه راه كيمشي لك في الدار كاملة، كيخصك تنوضي تحكي كل شيء. والحمد لله هذه هي الدنيا وكل شيء كيدوز، والله يرزقنا الصحة والسلامة ويطعمنا حلال، الله يرزق الحلال الطيب يا ربي. صافي غادي نمشي على هذا الشكل هذا. هانتوما كيجي زوين. الصراحة واخا الضو لان الليل دابا ما عطاش التصوير حقه. هانتوما بنفس ال cure-dent، لان الا درتو في ال poche هذا حيت دايرة فيه مايزينا غادي يعذبني. درت غير بال cure-dent ودرت هاد العقيقات ديال الشوكولاط، كيجيو زوينين في الالوان. وغادي نمشي على هذا الشكل هذا حتى غادي نكمل هاد الحلوة. هانتوما. نزيد معاكم باش تشوفوا الطريقة. هانتوما كيخص غير شوية د الخاطر وكل شيء. فاش كتطلع لك الحلوة زوينة راه كتفرحك، واخا كتكوني ضربتي عليها تماره. هانتوما جات على هذا الشكل هذا. غادي نمشي على هذا الشكل حتى غادي نكمل الحلوة كاملة ونرجع معاكم. هانتوما هذه هي الحلوة ديالنا، جات على هذا الشكل هذا، جات راقية وزوينه، والاهم انها بنينه وبالصحه والراحة. الموالي la commande، بصحتكم وراحتكم وتاكلوها بالصحة والراحة يا ربي. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال الحلوة، راه زعما صراحة زوينة بزاف، جربوها غادي تعجبكم ان شاء الله بحول الله. انتما كيجي على هذا الشكل هذا، زوينة بزاف. ايوا نجمعوا الحلوة ديالنا في واحد الكرتون ونوضوا نحيدوا داك اللاصوقي ديال الحلويات. انتما على هذا الشكل جات زوينة زوينة بزاف. الا باقيين ما ضغطتوش على like، ضغطوا على ال like باش يطلع الفيديو ويشوفوا اكبر عدد ممكن. ومرحبا بكم والف مرحبا، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. ايوا الروينه دابا هزينا سدادر وخمنا. بالنسبة لهذا الفيديو هذا كنت كان نشقى ودايره الكاميرا، من بعد منين جيت نشوف الفيديو لقيته تقطع بوحدو، ما عرفتش كيفاش دار. بصراحة ما بغانيش. يمكن نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وإلا عجبكم هذا الفيديو وعجبكم هذا الروتين هكا خليو لنا التعاليق ديالكم الزوينة، وان شاء الله نبقى ندير لكم روتينات ديال الحلويات. وبغيتوا روتينات اخرى ان شاء الله ما عليكم الا تخليونا التعاليق ديالكم الزوينة. الى الفيديو المقبل ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.